رايح التدريس. انا الله ورسوله سليمان الضوء يقضيه النهار يسولف النقال ويودي رسايل خاله وعمه، ما درس ابد. يحكي ست كلمات والباقي على امه يريدها تعلم. ادري تدرس امه تقضي بيت الجار، هميتها غرض عيالها. ما درس ابد، يحكي له ست كلمات والباقي على امه يريدها تعلم. ادري تدرس امه تقضي بيت الجار، همتها غرض عيالها. لما ترى ما هم الدرس مدرسة ظنها بعيد، يدور واسطة النقل كل همه. أمنتك أمانة باقة مال ورود يا استاذي، وين يريدك الشلة مثل سواد يطبق البلعون. وابو سعيد علم ما ينسي اسمه، وابو سعيد علم ما ينسي اسمه. ما ادري منين اجوا البارحة الحرمان على ستي جد ما هو باقوها. ما ادري منين اجوا البارحة الحرمان على ستي جد ما هو باقوها. بهداي يمشي بيها وما اعرف الحيل، بزاها اغسلها انا ودوم احس بيها. ثقل ما خلي بيها ولا بالطسات، مثل روح العزيزة انا باريها. جايب له كتر وجايب السكين متعنى عليها وقطع وايرها. امانه بركبه الضباط هذا اليوم خذ الستوت تبينه يجويها ويتوبهم بعد ما يطلبون هنا. الميمون تنعامله يوقوها انخله ورسوله ورخ اهل البيت. قاطع عيشتك وليده يقطعها، قاطع عيشتك وليده يقطعها. وشوف شوف.